والجمعة القادمة معنا في الاعتصام المفتوح، وهل تتفق معه؟ إن شاء الله الجمعة القادمة احنا متفقين، يعني كل الناس المهتمين أو الائتلافات التي تدير الثورة وخرجت بالثورة كلهم متفقين. وأمس كان هناك مؤتمر للجنة التنسيقية اللي بتضم مجلس الأمناء وتضم ائتلاف الشباب وتضم كل الائتلافات. تم الاتفاق على أن الجمعة القادمة 25 فبراير هي جمعة مليونية، وهي جمعة الخلاص من هذا النظام، وجمعة ثورية، تظاهرة ثورية ليست احتفالية. ولم يتم الاتفاق بعد على المبيت ومواصلة الاعتصام، لكن حتى هذه اللحظة التي أتكلم فيها هي مجرد تظاهرة ثورية وليس فيها اعتصام. وغالبا إن شاء الله هيكون التظاهرة خارج كمان ميدان التحرير، يعني ليس هناك مانع إطلاقا أن يتم يعني احتلال مجلس الشعب كما تم قبل ذلك. سيكون هناك مسيرات في كل المحافظات في كل ميادين القاهرة الكبرى، المطالبة ب5 أشياء رئيسية. أولا إقالة حكومة أحمد شفيق، وكتير من الشباب بيسأل ليه هو أحمد شفيق ماله؟ خلينا نقول يعني أحمد شفيق رجل جاء في الوقت الخطأ. أحمد شفيق والوزارة بتاعته هي رمز النظام. الذي شكل هذه الوزارة هو حسني مبارك، ونحن لا نريد شيء إطلاقا من بقايا النظام ومن رموز النظام. أحمد شفيق على المستوى الشخصي هو جزء من لوبي القوات الجوية الذي أنشأه حسني مبارك داخل القوات المسلحة المصرية. أحمد شفيق هو تلميذ واعد وتلميذ مخلص للرئيس حسني مبارك. ما ينفعش أحمد شفيق يبقى رئيس وزراء مصر. هذه الوزارة لابد أن تتم إقالتها وتشكيل حكومة تكنوقراط أو حكومة كفاءات مصرية خلال الفترة الانتقالية. هذا الطلب الأول. الطلب الثاني صدور عفو عام عن كل المعتقلين والمسجونين السياسيين. المعتقلين هم الذين تم التحفظ عليهم في السجون والمعتقلات دون محاكمات، والمسجونين السياسيين هم السياسيين الذين حوكموا أمام محاكم استثنائية، سواء محكمة أمن الدولة العليا أو سواء المحاكم العسكرية، وصدرت ضمن أحكام هؤلاء جميعا لابد أن يصدر عفو عام عنهم. وأنا جاءتني معلومة وأعلنها، ولأول مرة أعلنها أنها جاءتني اليوم، أن عندنا تقريبا حوالي 3000 مفقود في هذه الثورة. جاءتنا معلومة أن سجن الوادي الجديد وتحديدا عنبر 7 وعنبر 8 فيهم أكثر من 600 معتقل جريح من جرحى أو معتقلي ثورة 25 يناير. وأنا أناشد المجلس الأعلى للقوات المسلحة أن يتحقق من هذا الأمر ويفرج عن هؤلاء المعتقلين. فده المطلب الثاني. المطلب الثالث هو إقالة جميع المحافظين اللي موجودين الآن، لأن هؤلاء جزء من النظام ويعملون مع أمناء الحزب الوطني في المحافظات للتجهيز والترسيخ لعودة النظام بغير حسني مبارك، وده كلام مرفوض تماما. المطلب الرابع هو حل جهاز أمن الدولة وكل الأدوات والإدارات التابعة لأمن الدولة. ما حدش يقول لي إن جهاز أمن الدولة موجود في كل دول العالم، دي معلومة كاذبة. غالب دول العالم ما فيهاش هذا الجهاز المرعب الإرهابي المتطرف. فلا بد من حل هذا الجهاز وتوزيع أفراده على بقية إدارات وزارة الداخلية. المطلب الخامس هو إقالة النائب العام وتعيين نائب عام مصري مخلص. النائب العام الموجود الآن عينه النظام وأقامه النظام، وكل ملفات الفساد التي أمامه الآن كانت أمامه في وجود حسني مبارك، وأغض الطرف عنها وأغلق عنها، ويعني هو أداة من أدوات النظام ولن نقبل بوجوده. دول 5 مطالب أساسية. يوم الجمعة القادم إن شاء الله هيكونوا مطالبنا، بالإضافة إلى دعم الإخوة في ليبيا. وبالنسبة للاعتصام المفتوح قلت إن احنا لم يتقرر بعد، ولكن إلى الآن هو ليس هناك اعتصام.